السلام عليكم الياقوتات الغاليات على قلبي. توحشتكم، اشتقيت ليكم. كيف حالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوجد انا وياكم في قناه لالا الياقوت هذا السيرو الفعال للبرد، دواء البرد. هذا سلاح ديال البرد غادي نوجدوه من الاسلحه اللي غنوجدوا للبرد باش نقاوموا هذا العدو اللي حنا كيف كنعرفوا دائما ان البرد راه عدو ديالنا، يعني داخل قاصح. فاحنا غادي نوجدوا ان شاء الله هذا السيرو هذا اللي هو مفيد للصحة ديالنا. السيرو هذا يشربوه الكبار والصغار. لوليداتنا الصغار نشربوه ليهم يوميا، معلقه في الصباح ومعلقه في الليل فاش يبغيو ينعسوا. كيسخن الصدر بواحد الشكل عجيب ومفيد بزاف للنزله ديال البرد، ولا دابا وقت الحساسيه وقت الامراض. فاحنا كيف كنعرفوا الثومه راها فيها مضاد حيوي، الثومه راها كلها منافع، وزيت زيتون خلاص راه المنافع ديالها يعني لا تحصى. فنجربوا هذا، نجربوا هذا الدواء هذا. احسن لينا من كل مره هاد الدواء ديال الفارماسي هذا، والدراري الصغار تيكون مجهد عليهم شويه. اللهم نعطيهم حوايج اللي هي طبيعيه وحنا عارفين بانها ما غاديش تضر، عارفين بان هاد المنافع ديال هاد الثومه وديال زيت الزيتون، عارفين بان لا منفعهمش راه ما غيضرهمش. فزيت الزيتون والثومه راه هي من المواد الطبيعيه اللي ممكن الانسان يتداوى بها وياكلها. فكيف حنا عارفين ان هاد المواد هذه كتسخن الذات ديالنا مزيان، ها هو كنوجدوه فقط يعني بطريقه سهله وبسيطه، وفيه منافع اللي هي كثيره ولا تقدر بثمن. نتمنى تجربوه لوليداتكم، حيت انا جربته وفعلا راه مفيد بزاف لهاد النزله ديال البرد. دابا يشربوا الوليدات الصغار والكبار، كيف ما كان اي فئه عمريه نشربوا لهم معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه. راه مفيد بزاف وعجيب، المنافع ديالو عجيبه. نحتاجو لتحضير هذا السيرو اللي عندنا كاس ديال زيت الزيتون، وعندنا هنايا الثومه، فصوص ديال الثوم هكذا. غادي ناخدو فصوص ديال الثوم تقريبا شي 8 ديال الفصوص ولا 7 على حساب، يعني ماشي عدد محدد. المهم يكونوا يعني فصوص غلاط كبار ومزيانين، يعني يكونوا اللي يطلقوا لنا الريحه ويطلقوا لنا. تكون من الاحسن هاد الثومه البلديه الحمراء هي اللي نستعملوا في هذه الوصفه هذه. فهي وصفه عجيبه كيف قلت لكم. البرد دابا هاد النزله ديال البرد، كل مره ان شاء الله نحط لكم وصفه جديده من الحوايج اللي كنجربها انا لوليداتي. فاحنا غادي نقطعوا الثومه ديالتنا بحال الطريقه هذه. غنجيب واحد الطبيصل هكذا نحط فيه، غادي نقيوها. الثومه كي شفتوا معايا هنا عندي الثومه البلديه الحمراء. غادي نقيوها التويمه ديالتنا بحال هكذا، وغادي نجرحوها من الفوق على الطريقه اللي وريتكم قبيله. غنعاود نوريكم عاوتاني. غناخذوا التويمه ديالتنا وكنجرحوها هكا من الفوق. ضروري نديروا لهذيك الجريحه من الفوق، بحيث كنحلوها بلا ما نقطعوها، ولا المهم غير نفلحوها من الفوق. ماشي ضروري تقطع، باش كتطلق لينا هذا ديالها الفوائد ديالها كلهم في ديك الزويته. كنجرحوها هكذا من الفوق، وغادي نبقى ان شاء الله نستمر حتى نكمل دوك التويمات ديالي على حساب كيف قلت لكم 7 ولا 8 ديال التويمات ولا حتى 10 اللي بغيتو. قد ما كثرتو الثومه قد ما راها كتبقى مفيده بزاف هاد الثومه هادي. يعني راها كيف قلنا قبيلات راها فيها مضاد حيوي للصحه، يعني راها كتقاوم يعني الميكروبات في الذات ديالنا. فاحنا كنحاولوا نديروا شي حويجه هكذا اللي طبيعيه، يعني بدون المواد اللي غتكون كتنفع بلاصه وكتضر بلاصه. فالثومه كلها راها مفيده ومزيانه للصحه ديالتنا ولوليداتنا. الثومه وزويته ديال العود ما كاينش محسن من الطبيعه، ما كاينش محسن من الحاجات الطبيعيه اللي نعطيو لوليداتنا ونوكلوها لهم وحنا مرتاحين. يعني عارفاها راهي لا حتى الا ما نفعتوش راها ما غاديش تضرو. فانا غنستمر نقي هاد التويمات هادو ديالي كي شفتوا معايا هنايا. الثومه البلديه ضروري تكون الثومه البلديه الحمراء، ماشي هذيك المستورده، تكون الثومه ديالتنا ديالت بلادنا، ولا المهم تكون الحمراء بالضبط. ها هما التويمات ديالنا قطعناها نقيناهم وزويته. الصوص ديال الثومه ديالنا ها هما من بعد ما نقيناهم. والزويته ديالتنا ها هي زيت الزيتون، كاس تقريبا كيهز كاس ونص ديال العنبه، كاس كبير ديال زيت الزيتون. والفصوص ديال الثوم ديالنا تقريبا درت هنايا 8 ديال الفصوص. ديروا حتى 10، ديروا حتى اكثر. قد ما قويتوا الثومه قد ما كيجي هاد يعني كيجي هاد السيرو هذا يعني فعال. انا اكتفيت بدوك 8 ديال التويمات ديال الفصوص ديال الثوم. دابا غنوجد حمام مائي فاش غيطيب لي هاد الخلطه هادي. ها هو عندنا هنا حمام مائي، خديت طنجره ودرت فيها كميه ديال الماء وخليتها تغلى. غادي ندير وسط منها هاد الكاسرول هذا مخليها انا خاص غير بدواء. غادي ندير فيه هنايا الزويته ديالتي، ها هي كويس ديال الزويته ديالتنا، زيت العود، وغادي زيت الزيتون، وغادي نضيف له ديك التويمه ديالتنا وغنخليه
حتى تبان ليا الثومه فيها الكشكوشه في الجناب ديالها، تبان لي كتقلى ليا وسط هذيك الزويته. ديما في حمام مائي، ما طيبوهاش مباشره باش ما تسممش لينا، فحنا كنديروها في حمام مائي وغنخليوها هكذا في بان ماغي طيب لنا، وحتى تولي لنا كيف قلت لكم دير لنا كشكوشه في الجناب ديالها. عاد نعرف التويمه راها وجدات عندي والسيرو راه وجد عندنا. ها هي التويمه ديالتنا بدات كتطلق لينا ديك الفقاعات في الجناب ديالها، هذيك الكشكوشه في الجناب ديالها، اذا راها بدات كطيب لنا، بدات كتقلى لنا وسط ديك الزويته. في البان ماغي دائما طريقه صحيه باش ديك نحافظوا على ديك الزويته والجوده ديالتها. هي التويمه ديالتنا يعني بدا كيتغير فيها اللون والماء راه قل. شوفوا معايا الماء هنا في الجنب ديال هذيك الطناجره راه قل والزويته خفافت لنا. شوفوا معايا الثومه هنايا الزويته خفافت، وحتى التويمه راها بدات كتقلى لنا، يعني بدا كيتغير فيها شويه اللون، ويعني طلقات هذوك المواد ديالها كلها راه هما طلقوا في ديك الزويته. ها هي صافي غادي نطفي عليها البوطه دابا ونخليها تبرد مزيان باش غادي نصبها في القريعه. ها هي الثوم ديالنا طاب لنا على هذا الشكل هذا. غنوريكم وحيده هنايا دغيا غادي تقسم لنا لانه طاب كي قلت لكم من الداخل ديالو في ديك الزويته. شفتوا طلق كاع الفوائد ديالها كلها. هاد التويمه هذه طلقات لنا، ها هي شوفوا معايا هنا دغيا نزلت فيها ديك المعلقه. فغادي نخليوها دابا حتى تبرد لينا مزيان وغادي نصبوها في ديك القريعه ديالتنا. قريعه ديال الدجاج ضروري تكون قريعه ديال الدجاج، وغنخليوها بحال السيرو عندنا في الدار يوميا، واخا مرض واخا صحاح نشربوا معلقه. ها هي التويمه ديالتنا من بعد ما وجدات لنا هي بردات معنا، غادي نصبوها في هاد القريعه ديال الدجاج. ممكن نتوما اي قرعه عندكم، انا درت هاد القريعه عندي ديال العسل هي اللي درت عندي هنايا ديال الدجاج نقيقيه، باش تحافظ لنا. كنديروا الزاج باش كيحافظ لنا على الجوده ديال هذيك الزويته ديالتنا الثمينه اللي ما كتقدرش بثمن. هاد الزويته هذه اللي صوبنا سيرو طبيعي لهاد البرد هذا، وسلاح فعال يعني قوي، يعني كيقينا من هاد وقايه لينا من هاد البرد هذا ومن نزله البرد. ماشي ضروري حتى نمرضوا نشدوا الفراش عاد نشربوا الدواء، فهذه ممكن نشربوها يوميا حنا صحاح وحنا مرض. نشربوها نحركوا بحال هكذا نحركوا ونشربوا. باش كنحركوا ديك المواد كامله اللي كاينه ديك التويمه ديالتنا والزويته كتعاود تفعل مع بعضها من كنحركوها، ونشربوا معلقه على الريق الصباح وفي الليل قبل ما ننعسوا. نتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع.